السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معك خالد النجار من القاهرة. النهاردة محاضرة خاصة بالتعبير عن الرأي، يعني النهاردة في متسع ليكم يا جماعة من الحرية والديمقراطية. النهاردة درس الديمقراطية. تمام. ديمقراطية مع شوية حلويات. قبل ما ندخل يا جماعة في الدرس ده اللي هو يعتبر درس خاص برضو بامتحان الشفوي بتاع الاشبريشن اللي هو الاتسفاي والبيتسفاي. النهارده الدرس ده هدية لجميع المقبلين على امتحانات الاشبريشن المحادثة في الاتسفاي والبيتسفاي، لان مطلوب منك ان انت تقول رأيك سواء بالموافقة او بالرفض، بالموافقة او بالرفض، وتبدي اقتراحك كمان. قبل ما ندخل في الدرس الجميل ده يا جماعة اللي انتوا هتحبوه جدا، عايزكم تفعلوا جرس التنبيه وتدوسوا لايك وتعملوا شير عشان تدعمونا ان شاء الله، ده بعد اذنكم. ازاي بقى نعبر عن ihre Meinung او تعبر عن ihre Meinung؟ يعني ايه Meinung الاول؟ Meinung يعني الرأي، Meinung يعني الرأي. تمام. ihre Meinung يعني رأي حضرتك. sagen Sie ihre Meinung، عبر عن رأيك. sagen Sie Ihre Meinung، عبر عن رأيك. تمام. عشان أعبر عن رأيي أقول إيه بقى؟ قصادي جمل كتيرة جدا الحقيقة. ich bin der Meinung dass، يعني أنا رأيي أن، أو أنا أعتقد أن. تمام. الله، ده كلمة Meinung دي جميلة جدا والله. ich bin der Meinung dass، ich bin der Meinung dass. ich meine، الجملة التانية ممكن ich meine، ich glaube، ich denke das، وdas ده معناها أن. ich meine، ich glaube، ich denke das، أقصد، أعتقد، أرى أن. واوعى تنسى تحط الفعل في النهاية، في اللي فين، في النهاية، ودي وظيفة das. طيب، يبقى ازاي تعبر عن رأيك؟ هتقول ich bin der Meinung dass، ich meine، glaube، denke، وبعد كده das، وتعمل جملة جانبية. يعني ايه جملة جانبية؟ يعني الفعل فين، في الآخر. وتابعوا معايا الجراماتيك. طيب، ازاي بقى تعبر عن موافقتك؟ تسوشتيمونج موافقة. يبقى تسوشتيمونج معناها موافقة. ازاي اعبر بقى عن ايه؟ ماينة تسوشتيمونج. والله حاجات جميلة جدا وظريفة قوي وسهلة، ولو حفظتها ممكن تجيب درجات عالية جدا في جزء الاشبريشن في الاتسفاي والبي اينس والبيت سفاي. معقولة؟ الله. طيب يلا بينا. ich bin dafür معناها انا موافق. ich bin dafür، ich bin dafür. das finde ich auch، او جملة اللي هي قدامك das finde ich auch، يعني اتفق معك تماما او انت عندك حق. ich bin damit einverstanden، انا موافق على كده. ich bin damit einverstanden يعني انا موافق على ايه؟ على كده. damit على كده. damit. ich bin damit einverstanden، ich bin damit einverstanden. او ich bin ganz ihrer Meinung، ich bin ganz ihrer Meinung، اتفق معك تماما. في ناس كتير جدا يا جماعة بتقع في الجزء ده بتاع الاشبريشن، خلوا بالكم منه. عايزكم تحفظوا الدرس ده، تحفظوه صم، عشان ما تتلقلقوش فين في امتحان المحادثة. طيب، ازاي بقى نعترض؟ تعترض ازاي وترفض؟ من حقك طبعا، النهارده في ديمقراطية. ابلينونج اللي هو الرفض. هنقول ايه بقى؟ جملة ich bin ganz anderer Meinung، ich bin ganz anderer Meinung، ich bin ganz anderer Meinung. او ich bin dagegen، وكلمة dagegen يا جماعة معناها ضد ذلك او تجاه ذلك، لكن جيجن لوحدها معناها ضد. في جملة تالتة اللي هي برضو بستخدمها للتعبير عن رفضي لأي قضية، لأي مسألة، أي اقتراح. ich kann Ihnen nicht zustimmen، ich kann Ihnen nicht zustimmen. وتسوشتمن لوحدها معناها يوافق. تسوشتمن معناها ايه؟ يوافق. طيب، وابلينن معناها ايه؟ ابلينن مش ابلينونج، ابلينن مش ابلينونج. ابلينن معناها ايه؟ يرفض. طيب، انت ما ينفعش ان انت تقول
رفض واعتراض وكده. ما انت لازم برضو ما تقعدش ساكت، لازم تقول اقتراحك، صح؟ يعني انت دلوقتي رفضت، طيب لازم تقترح بقى. يعني ايه اقتراحات؟ يعني فوش ليجي. ازاي اقترح بقى؟ ازاي اعبر عن مقترحات عندي؟ اقول ich schlage vor das، وهتعمل جملة جانبية اقترح عنه. وايه تاني؟ الله، ايه الدرس الجميل ده! es wäre besser، هيكون افضل. es wäre besser. ايه هيكون افضل؟ ايه wenn لو كذا كذا كذا، تعمل برضو جملة جانبية. او في جملة تانية برضو ممكن تعبر بيها عن الفواشليجة. wir sollten كذا كذا كذا. احنا افضل او اقترح، او من المفترض ان نكون، وتجيب الفعل فين؟ في الايه المصدر. zum Beispiel على سبيل المثال wir sollten heute ins Kino gehen. والله انا بفضل، او ايه رأيكم ان احنا نروح السينما؟ او المفترض ان احنا نروح الايه السينما، للتعبير عن الاقتراح. wir sollten، او ich sollte، او سارة زولت. المفروض برضو بعرض على سارة اقتراح. سارة زولت heute ايه viel Deutsch hören. سارة ايه المفروض انها ايه برضو تتعلم عن طريق سماع اللغة الايه الألمانية، او تسمع ألماني كتير النهاردة. تمام. ما تنسوش يا جماعة تفعلوا جرس التنبيه، وما وصكمش على الدرس ده، مهم جدا جدا جدا. هتعرفوا امتى؟ بعد اي امتحان شبغشن على طول في اي مستوى معتمد. كان معكم خالد النجار. تشوس بيست سوم نيكستن مال.